السلام عليكم، يعطيكم العافية. اليوم جيت مرة ثانية أصور الدياي أنا عشان بعطيهم أكل، بيهم يتعودون علي يعني، عرفتوا؟ أهلا أهلا، يلا خلينا نوكلكم. اليوم بوكلكم شيء خاص. اليوم في أشياء نعطيهم إياها، يقولون وايد زينة لهم، يعني بروتين وهالسوالف. تعال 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 تعال، أنا ما يمدي. شوفوا، بيض حق دياي، يعني بيضهم منهم فيهم شي، بيض وخضرة سوالف ودياي بعد. حتى الدياي يحبونه، يعني دياي ياكل دياي، والبيض بعد منهم. شو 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 شو، خاف، لا تخاف، لا تخاف، تعال تعال. شوفوا، يلا حط لكم بعد هذا شويه البصل، البصل والثوم بعد. هالامور هذه يقولون وايد زينه لهم، يعني كبروتين. يعني انا بعد مبتدئه، يعني قاعده اتعلم، عرفتها؟ يلا شوف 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 شوف. وفي واحدة مسكينة مريضة هناك، عالجناها قبل هالمرة وردت. الحين بحاول أعطيها أكل، بحاول أعطيها شوية. شوفوا هذه كانت، شوف، ما اقدر افتشها. شوفوا شلون بطلة حلجها وعينها مسكرة ووجهها وايد منتفخ. اول على اساس انه شنو، قالوا تنفس او شيء كذي يعني، فعالجناها وجبنا لها قطرة، يعني صارت زينة. فجأة انتكست حالتها مرة ثانية. ما يعني حتى لو اعطيها اكل اصلا ما تشوف. هذه لو اكلها انا ولا شلون تاكلها من ما ادري، الله المستعان. نشوف نشوف. اي، اكلوا اكلوا انتوا بعد. يلا، في عندي هني الهنود خاشتهم داخل. الهنود ما طلعهم ويا هذيل، يعني يصير نجر يتناجرون. تعال، هذيل الهنود. شوف الحين، السلام عليكم. نسكر الباب عشان ما يطلعون. كاب بعطيكم شوكولاتة. يلا يلا يلا، بسم الله. يعني الحين تروح على الچيس هذا، الاكل هني. شوف، شنو ما عجبكم؟ وي، مو اكلين هذيل، دلع، دلوعين. يلا بعطيهم دياي الحين. هذا هني على اساس انه بصل، خيار وبيض. بعطيهم دياي، انا ادري انهم يحبونه. خليني اشوف فترته شويه. شوف الحين تهاوشون عليها اصلا، هذا اللي انا اعرفه. شوفوا شوفوا، تهاوشون. زين، هني في ترى يحبون الدياي، ادري، انا قاعد اقول لكم دياي ياكل دياي. يلا كاكا، ها يلا، على راحتكم. يلا عليكم بالعافيه، عليكم بالعافيه. لكم بس كافي عليكم، ما بكثر لهم دياي وايد، هم يحبونه صح، بس لان في بعد عندنا مجاميع اعطيهم. يلا نروح حق المجموعة الثانية. هذه هندية بس الوحيدة برا، مسكينة، تنطق من كل من، يعني ما في أحد، لا ما لها صاحب للحين، ما حبوها. يلا كان نعطيهم دياي بعد. شوف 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 شوف، يحبون الدياي حيل، مو شوية. بعد شنو؟ انا بس خاطري اللي هناك بعد. تشوف البيض زايد ولا هذا؟ شوف البيض، اي ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا هني في بيض جديد بعد. هذا الجديد، هذا من زمان مبين. شوفوا هني بعد. وليش قاطينهم كذي؟ مشكلتي ما اعرف اني انا اضبطهم كذي، يبي لهم تضبيط. المفروض اني انا اللي عرفته، يعني البحث اللي قاعد اسويه، اني لازم احط الديايه اللي تبيض احطها بروحها عشان اترك على البيض، اما كذي ما راح اترك على البيض. هذا اللي عرفته، بس على العموم احنا مستانسين بشكل البيضة، اهم شيء. ها، كليتو دياي؟ بس بس بس، وين رايحة؟ شو، حتى الليمونة تهاوشون. هذا دياي عراقي مخلوط، هني حباحب، هني يعني هذه حباحب بعد، هذا ذيك حباحب. ايش تبين؟ يلا ودي اروح هناك حق هذيل الجهة الثانية. في عندنا بعد دياي هندي حاطينه بروحه. Okay. في دياي بعد ثاني، خلينا نروح هناك اوكلهم. نكمل. بسم الله. هناك عندنا دياي، بسرعة. هني بعد عندنا دياي حاطين هني، بروح هناك. هني جاخور درب، أهم شي سيارتي وايد بعيد عليهم. هذيل ما نقدر نخليهم ويا بعض نتهاوشون، مقسمين المكان يعني، حاطين شوي هني شوي هناك. وفي مع انه في هنود هناك عندنا وهني هنود، بس ما يتوالمون صراحة. اهلين، السلام عليكم. ما شاء الله هذيل شو ما في ما نخليهم. تونا لقينا ديج طالع برا، نط من ورا الشبك. الحين بعطيكم، يلا يلا نعطيكم اكل، دوركم الحين. يلا وين صحونكم انتم؟ كيفكم؟ عادي عادي على الارض. بعطيكم بصل وبيض. يلا شوفوا شوفوا، تعالوا تعالوا. هني عندي. يلا شوفوا، يلا هي يلا خلينا نعطي اللي هناك، بينهم شبك، خلينا نعطيهم، حرام. كا كا كا، هذا هذا. يلا ما شاء الله عليكم، يعطيكم بالعافية. شو اعطيكم دياي؟ الحين اعطيكم البيض والبصل السوالف. نسوي لكم خلطة اليوم عجيبة. هذا بين فترة وفترة نعطيهم الخلطات هذه، يعني بالعادة نعطيهم عادي عيش، شعير، يعني الشغلات الخضرة، نحاول ننوع لهم، لأن اللي عرفته إنه يعني السوالف هذه تعطيهم يعني مثلا يعني تعطيهم مناعة. حق البيض زين بعد يكون يعني كل أهم شيء الأكل متنوع، عشان شنو البيض يطلع حلو. هذا إذا بناكل، ما أدري عاد للحين. هذيل بعد تو بين عليهم إن بيضة يعني تو. وفي اللي هناك لا والله وايد مبيضين ما شاء الله. قطينا الدياي، ما أدري إن شاء الله يكون تصوير واضح لأن الشمس وهذا فمو مبين معك صح؟ مسكين هذا كله مطرود. ما شاء الله شوفوا احنا لما نتجمعون على الأكل وناسة، يونسون والله. اكلوا اكلوا اكلوا. خلاص يا دوركم حق الدياي. شو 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 تهاوشون على الدياي، كلهم يحبونه ما في بدون استثناء. ها يا جماعة، مثل ما قلت لكم يا جماعة، اللي عنده أي معلومة يفيدني فيها، نوع الدياي، شنو أقدر شغلات تفيدني يعني، أعطيه حق الدياي يكون زين، حق بيضهم، حق هالأمور هذه، يعني يكتب لي بالتعليقات. ومثل ما قلت لكم الدياية المريضة بعد ما أدري، ما أتوقع أنها راح تعيش صراحة، لأن أكلها قل بسبة أنها ما قاعد تشوف عدل، ولو إحنا نوكلها من حلجها مبطل ما شنو وضعها. مع إنه ليش عصبت عليها؟ ما يديك هو كنا هذا بعد كنا ديك مبلى. Okay يا جماعة، الحين اقول لكم مع السلامة. لا تنسون تشتركون بالقناة وال like والامور هذه كلها، ضبطوني واضبطكم ان شاء الله. حياكم الله ومع السلامة.